لكل الشباب. كمان شخص من الاحتياجات الخاصة عم نشوف كمان عم بيشارك رافع العلم اللبناني بساحة رياض الصلح. إذن هيدا شخص وطفل من ذوي الاحتياجات الخاصة عم بيشارك ونزل على ساحة رياض الصلح كذلك الأمر تيسمع صوته وحامل العلم اللبناني.